شاهدنا على مستوى الحديقة ولادات جديدة والتي تتمثل في صنف الفنك، وهي أول ولادة في هذه الأنواع الحيوانية. الولادات الجديدة تتمتع بصحة جيدة، وحنا دائما نقوموا بالمتابعة الصحية. On a eu deux individus, ils allaitent la maman تاعهم dans des bonnes conditions. On essaye toujours de rendre les conditions d'élevage يشبهوا شوية les conditions تاعهم في الطبيعة. Donc la naissance هذه on l'a eu après un projet de recherche en collaboration مع l'université de Blida، والحمد لله توصلنا لنتائج جيدة وتحصلنا على ولادات. هذا الصنف الحيواني اللي هو الفنك واللي سجلنا اليوم مواليد يعيش في بيئة صحراوية تختلف تماما عن البيئة اللي راهو متواجد فيها على مستوى حديقة الحيوانات. ونظرا يعني للرعاية الصحية اللي راهو يتمتع بها والمجهودات اللي راهم يبذلوها العمال من أجل هذه الأصناف المتواجدة على هذه الحديقة، يعني كانت النتيجة إيجابية.